راني هنا في واحد البلاصة، هاوليك هاد الكوخ، هاد الكوخ يعيش فيه influenceur. واش حكيتو؟ هاد ال influenceur كان خدام في les publicités في انستغرام normal. جا واحد النهار وين قطعوا عليه كاع les publicités، حقد على المجتمع وجا عاش هنا في الكوخ في الغابة وحده. وكل خريف يخرج من الكوخ هذا يتغدى، parce que ما عندوش دراهم، ياكل الاوراق تاع الخريف يعاود يدخل. يوه، صدقت الاشاعه، يوه كاينه منها. هاوليك هاوليك، ولا غير خرج، يوه ولا غير كاين منو l'influenceur. يو يو، هو ياكل هو ياكل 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 في اوراق الخريف. يو كاينه منها، يا ربي ما يشوفنيش. يو شاف واحد، شاف واحد جايز يقول لك ياكل même العباد. يو ياي يو، اشتلو. يو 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 يو، ياكل فيه ياكل فيه. يو شافني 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 شاف شاف شافني شافني. آه! آه! آه!